السلام عليكم، شكرا بزاف على الدعوه الكريمه. هذه 6 سنين كان ايمن وصحابه هما اللي مورغانيزين واحد تيديكس بالعربيه، وكنت انا جالسه اللور طلبت واحد البنت باش عطاتني باش ندخل. واليوم سبحان الله بعد 6 سنين كنجي غنهضر في هاد تيديكس. بالنسبه للمداخله ديالي غتكون حول الصعوبات اللي لقيت انا خلال الدراسه وفي الخدمه، وكيفاش كنت ديما كنحاول ما امكن نتاقلم معاها. في 2013 كنت غنمشي للصين باش نكمل الماستر ديالي في شتنبر 2013، وكان خصني واحد المبلغ ديال 50,000 درهم باش نمشي للصين، باش نخلص يونيفرسيتي تما، باش نخلص الطياره، باش ناكل واحد 5 شهور ولا 6 شهور. منين دخلت كنوجد كل شيء، واحد الشخص كان داير معنا غيعطينا واحد المبلغ يسلفنا على ما نخدم ان شاء الله، نشد ديبلوم ونخدم، وديك الساعات نردوا له. 16 ساعه قبل لو ديبار ديال لافيون السيد نكرنا قال لك ما نعطيوكمش، ما غاديش نعطيك، دبري راسك. 16 ساعه ديك الساعات انا على المحك بين المطرقه والسندال، واش نخلي كل شيء، نسمح في البي دافيون اللي شريته اكثر من 11,000 درهم، نخلي كل شيء ونرجع ليسكا ونقرا عادي، ولا شنو ندير؟ حيت ما كانش اون اوتر سوليوشن. حتى باش تمشي وتسلف من لا بنك، الوالدين ديالي يمشيو يسلفوا من لا بنك، هذا ما بقاش، حيت انا داك الشيء عرفتو مع شي 5 د العشيه، وخاصني 5 الصباح نكون شاده تران باش نمشي لكازا للمطار. في ديك اللحظه جلست مع راسي كنقول ولا بيدو لك حل، غنمشي ولا ما غنمشيش. فالتالي فكرت قلت الا كان هذا الشخص بوحدو يقدر يعطيني هذيك 50,000 درهم، راه نقدر نمشي بواحد لو مونطون اللي قل وناخذو من عند ناس اخرين اللي عنده باب واحد لا يزيدو عليه. مشيت كنسول الناس اللي يقدروا يعاونوني، كنعرف بزاف الناس اغنياء، عارف ناس بسطاء مساكن بحالي، كل واحد شنو عطاني 2000 درهم 3000 درهم 1000 درهم 500 درهم، كل واحد شنو كيعطي. في 6 ساعات لقيت راسي جمعت 25,000 درهم. 25,000 درهم انا اصلا كنت غاديه ب 50,000 درهم اللي هي قل من داكشي اللي خاصني نورمالمون نصرف باش غنعيش تما وباش غنخلص لي فخي ديال اليونيفرسيتي، ولاشينا ماشي سهله. دونك مشيت بالنص ديال داكشي اللي كنت كنتوقع انني غادي نعيش به، واللي كان ان مونطون صغير. الحمد لله مشيت، واخا كانت صعيبه بالنسبه ليا، وكنت كنقول كيفاش انا مسلفه 25,000 درهم وخصني نردها، او انا مازال ما خدمتش، انا مازال اتيديونت، مازال تابعني البي اف او، خصني نرجع للمغرب ندير بي اف او، خاصني نخدم وخاصني نبدا نرد للناس. كيفاش انا باديه موان 10 ولا موان 20، كيفاش انا غادي نتسلف شي حاجه اللي انا ما عنديش؟ الحمد لله تسلفت ومشيت تعيش ديك ليكسبيريونس. ودابا مع مرور السنين والاكسبيريونس كنقول انا الا ما كنتش مشيت، الا كنت استسلمت لديك الحدث وما مشيت، كنت غادي ندم حياتي كامله، حيت كانت احسن تجربه دوزتها في حياتي. من بعد الحمد لله رجعت للمغرب، درت ستاج في واحد من احسن لي كابينه اللي كاين في المغرب ديال لوديت والكونساي. من بعد خدمت 3 شهور، ديت للناس كلهم اللي كيسالوني رزقهم وكملت. هاد النقطة هادي وقيلا أول مرة غادي نشاركها مع الناس يلا عارفينها، عارفاها ماما وراجلي قلتها لهم. من بعد عمري فكرت انني نشاركها مع شي واحد، ماشي فيكتيميزاسيون ولا شي حاجه، كنبغي نقول للناس كاملين ما كاينش شي اوبستاكل اللي تستسلم ليه، لا بالعكس، ديما حاول تلقى طريق، ديما كاينه طريق، واخا تسد هادي غتلقى هادي، وين there is a will there is a way، ديما. الحاجه الثانيه هي انني منين خدمت خديت ديبلوم ديال فينانس من ليسكاو، خدمت عامين. من بعد لقيت راسي انني
ماشي هذه هي الطريق اللي انا باغا نمشي فيها، ماشي هذه هي لا سبيساليتي اللي انا باغا نقرا. ماشي ما بغيتش ندوز حياتي في بيرو سالاريي كنخدم على 8 وكنخرج مع 6 العشيه، لا ماشي هكا. دونك خرجت من ديك الكامفورت زون اللي انا كنت فيها، اللي فيها ان بون سالير، فيها ان ستاتيو، فيها بزاف د الحاجات، فيها دي زافونتاج سوسيو، فيها كوفرتور ميديكال، وغادي نخرج. واخا داك خرجت ما عندي والو، خرجت حيت قلت ميبي غادي نلقى حاجه احسن. الحمد لله ركزت على البحث العلمي، درت الدكتوراه ودابا كنحاول نكملها في دايره دكتوراه في فيميل انتربرينورشيب. هذا الدومين هذا اللي خلالي الناس خدامين عليه، وكنحاول ما امكن نعالج هذوك لي زوبستاكل اللي كيواجهوا النساء خصوصا في المغرب. علاش ما كيديروش لي سوسيتي ديالهم، علاش حتى هما ما يتلونساوش في هذا الدومين هذا اللي بروميتور بزاف. سورتو انا المغرب فيه ان غران مارشي، فيه ما يدار. الحاجه الثالثه اللي هي حتى انا خرجت من الكامفورت زون. I was seeking the discomfort zone. الحاجه الثالثه اللي هي عمل جمعوي. ملي كنت خدامه كنت كنقول ديما خدامه كلشي، ولكن راه بوتيتر جو سوي اون ماشين. كل نهار كنوض نفس الوقت، كنرعد في نفس الوقت، جو غان ان سالير، بزاف الحاجات اللي مزيانين، ولكن سواء ابخي شنو غادي ديري في هذا الشيء؟ شنو كتنفعي راسك، عايش باش تنفع راسك، ولكن ماذا عن الاخرين؟ دونك كنت كنشوف بزاف ديال الناس كيديروا العمل الجمعوي. حنا بحكم انني كبرت في حي شعبي، الناس كانوا بيديروا العمل الجمعوي بيناتهم، داكشي قليل ولكن كاين روح العمل الجمعوي. منين لقيت راسي انني كاينه في لي ريزو سوسيو، كنعرف بزاف الناس، كنعرف شي وحدين اللي يقدروا ينفعوا، بديت كنشارك في لي كارافان ميديكال، لي كارافان سوسيال. عرفت واحد الوجه اخر ديال المغرب المنسي، واحد الوجه اللي كيغيرك تماما، كتكون شخص وكترجع شخص اخر، حيت كتلقى انك انت داك الانسان اللي ما كيحبش من الشكوى، ديما كتشكي، ديما كتقول انا عايش في وضعيه صعيبه، ظروف ما مزيانينش، المغرب خايب، هذه. ولكن ملي كتمشي لديك البلايص كتلقى انك انت عايش واحد الجنه اللي ما عارفش قيمتها، وانك من الواجب ديالك انك كشخص اللي كتعتبر راسك واعي خاصك تنفع هاد الناس هادو، حيت هاد الناس ما فحالهمش، وخاصك انت حيت قاري واعي. هما مساكن ما قاريينش، ماشي حيت ما بغاوش، ولكن حيت ما كايناش المدرسه. هما ما كيستافدوش من التطبيب، حيت ابعد اقرب سبيطار بعيد عليهم ب4 ساعات و 6 ساعات ديال الطريق. دونك بديت في العمل الجمعوي. صراحه كان صعيب، حيت كنت كناخذ كونجي كناخذ من كونجي انيوال ديالي اللي عندي فيه 23 يوم، كناخذ سيمانه جوج سيمانات وكنمشي للجبل، كنمشي لازيلال، كنمشي لنواحي مراكش، كنمشي للاطلس، كنمشي لنواحي خنيفره. البرد والجوع. كيقول لك المغرب الحمد لله ما كاينش ناس كيموتوا بالجوع، لا كاينين ناس كيموتوا بالجوع، حنايا مازال ما وصلناش ليهم، حنايا ما عارفينهمش، حيت ما عارفينهمش حيت ما شفناهمش. ملي ما كتشوفش الحاجه كتقول ما كاينش. كاينين ناس كيموتوا بالجوع، كاين ناس كيموتوا بالبرد، كاين مازال العيالات اللي كيموتوا حيت كيولدوا حيت ما عندهمش كيفاش يوصلوا لديك لوبيتال. كاينين يتامى، كاين الجوع بزاف، كاينين دراري صغار اللي لابسين صنادل الميكا، درجه الحراره ناقص 10 درجه، ناقص 5 درجه، ناقص 2، وعندهم امراض جلديه، عندهم سوء تغذيه. اشياء اللي كتشوفها كتقول مازال خصنا بزاف الخدمه، مازال خصنا بزاف ديال التغيير، مازال حنا اللي خاصنا نديرو التغيير، حيت هاد الناس ما واصلينش لي ريزو سوسيو، ما عندهمش منابر اعلاميه، شوف تيفي ما كتوصلهمش، ما عندنا با انها توصلهم، ولكن هما كاينين. وحنا كاشخاص واعيين اللي عندنا واحد الواجب اخلاقي وانساني اننا هاد الناس نوصلوا الرساله ديالهم ونعاونوهم ما امكن، بناء المدارس، بناء المستشفيات، نوصلهم الوعي باش يعرفوا انهم حتى هما مواطنين وعندهم واجبات وعندهم حقوق خصهم يستافدوا منها. بالنسبه لي انا ديسكومفورت زون هي واحد الحاجه اللي ضروري اي واحد يدوز منها.
واحد النظريه درتها بيني وبين راسي، ما قريتها ما شفتها عند شي واحد، انا نظرتها، هي ديال الكامفورت زون والديسكامفورت زون. دابا في الكامفورت زون مكان الراحه اللي عايش فيه، اللي كنعيشوا فيه، كاين 3 ديال المستويات، 3 ليفلز. كاين الاول اللي هو ديال ديك الناس المتخاذلين اللي ما باغينش يغيروا حياتهم، اللي كيما شفتيهم في 1990 غتشوفهم في 2001 2030. هو ما باغيش، بيتيتر عنده لي مويان وما باغيش، بيتيتر ما عندوش لي مويان وما باغيش، هو ما كيحاولش يغير راسو. هذا لو بروميير نيفو. لو دوزيام نيفو ديال الناس اللي كيديروا شويه، يقدروا يديروا اكثر، ils peuvent faire mieux، ولكن كيديروا غير شويه. و troisième نيفو هو ديال هذوك الناس اللي عندهم الكامفورت زون وديسكامفورت زون مخلطين. هو ديما كيستعمل ديك، كيحاول يقلب على الديسكامفورت باش يلقى الكامفورت. نشرح لكم. هو كتلقاه عايش مزيان، عنده ان سالير، عايش دي كونديسيون مزيانين، ولكن في نفس الوقت كيقول لك لا ماشي بغيت نحبس هنا، بغيت نزيد نكمل. دونك هو كيسمح بديك كاع الراحه. مثلا ايمن يقدر يمشي يخدم في الكابيني ديالو وهو بخير، كيدخل الفلوس يربح بخير، ولكن هو لا، كيمشي كيعطي من وقته، كيحضر لي كارافان ميديكال، كيمشي لي كارافان ايمانيتير في العالم كامل. عاد كان في اندونيسيا. هذا هو ديسكامفورت زون. علاش؟ دابا هو كيمشي لديسكامفورت زون واخا صعيب وكتحرم راسك من بزاف د الحاجات، ولكن باش كتلقى واحد ليكيليبر، باش كتلقى واحد الراحه، باش شو كتكون راضي على نفسك، كتكون ملي كتحط راسك فوق الخديه كتقول او موان درت شي حاجه واخا صغيره اللي غنعاون بها الناس، اللي غادي ننفع بها الناس. واحد الكتاب اللي كنصحكم تقراوه سميتو 1+1=3 ديال ديف تروت، كيعاود فيه على باه كان بوليسي وكان كيخاف. عاود فيه على واحد، عاود فيه على بزاف ديال لي زيكزامبل، منهم با كان بوليسي وكان كيخاف بزاف من الاماكن المظلمه، ديما كيخاف. وكان ولا راجل زعما كاهل ومازال كيخاف. واحد النهار شنو دار؟ مشى شاف واحد البلاصه مظلمه وبقى غادي تلقى واحد القبور. بالنسبه لواحد كيخاف من الظلام غيمشي للقبور، الخيال العلمي، ولكن مشى وبقى داخل ومشى للقبور وبقى واقف. واجه الخوف ديالو، واجه ديك الخوف اللي مرضو في حياته باش يتبدل اون فوا بوغ توت، باش يقتلو. ما غتقتلش الوحش وانت كتهرب منه، لا غتقتلو الا واجهتيه. دونك بالنسبه لي انا ديما ديسكومفورت كيدينا اونتر اوتر لواحد الكومفورت زون. الا كنتي كتخاف تهضر اون بوبليك، غادي تفرض على راسك انك تهضر قدام الناس، يقدروا يستهزئوا بك، يقدروا يضحكوا عليك، ولكن نتايا كتبزز على راسك هذا الشيء باش تعلم، باش توصل لواحد الكومفورت زون. ختاما بغيت نهضر على واحد ليكزامبل كنحترمو بزاف اللي هو يوزين بولت، اللي توقف اللي حبس في 2017. يوزين بولت كان هو واحد العداء، بالنسبه لي ما كيعرفوش، هو عداء كيجري المسافات القصيره، وهو اول راجل كيحطم بزاف ديال الارقام القياسيه. المهم يوزين بولت في 3 دورات ديال الالعاب الاولمبيه، كان 3 دورات بوحدها، كان جرى 115 ثانيه. دونك 3 سنين مثلا 3 ديال الدورات، المجموع ديال داكشي اللي جرى 115 ثانيه، وديما كان كيجي هو الاول. وديك 115 ثانيه اللي جرى فيها ربح 119 مليون دولار. دونك مليون دولار وشي صريف لكل ثانيه. تخيلوا دابا اللي جريتي ثانيه وحده مليون دولار وشي صريف. بزاف. ملي كتجي تشوف هاد 115 ثانيه اللي جرى فيها وربح فيها 119 مليون دولار، تدرب عليها ملي كان في عمره 12 عام ودابا عنده 33 عام. دونك 20 عام ديال لونطرينمون. ملي كانوا الناس ناعسين في البرد وفي الصيف كيرتاحوا، هو كان كيدير ساعات طويله ديال لونطرينمون. هو كان في ديسكومفورت زون باش يوصل اللي وصل ليه دابا اللي هو كومفورت زون. شكرا بزاف على الدعوه.
كنشجعكم عمركم ما تحبسوا، ديما حاولوا تقلبوا على احسن حاجه فيكم وتخرجوها للوجود. شكرا لكم بزاف.